والله يا ابو رقيه ما اريد ازود عليك الهم. بعدين ما عندي فلوس، خلينا نروح لبابا. هسه ما عندي فلوس، اريد اوقف. خليني اروح اشوف رقاوي رجع من هناك. رقاوي، شلونك؟ زينة. يلا رقاوي، خلينا نروح للموكب نوزع. بعدين ما عندي فلوس، خلينا نروح لبابا. ماما، اعطيني فلوس. شو تسوين بيهن؟ اريد اوزع الامام الحسين. والله يا يمه، الامام الحسين يستاهل، لو عندي انطي ماي عيوني، بس انت شو تشوفين؟ لا عندنا لا فلوس ولا ها. والله يا ماما ما عندي، روح البابا بلكي الله عنده. يلا رقاوي، خلينا نروح لابوك. بابا بابا، اعطيني فلوس. شو تسوين بيهن حبيبتي؟ اريد اوزع بهن اندومي. المن توزعين؟ الامام الحسين. الله حبيبي يا حسين، احنا خدام لابا عبد الله الحسين، حتى لو ما عندي اقصر عن نفسي وما اقصر عن الامام الحسين. تدللين بنيتي. هسه بابا تعطينا فلوس؟ تدللين بابا حبيبتي، ما اخليها بخاطرك، راح اروح اجيب اندومي واجيكم. واخيرا نوزع. ام رقاوي، كان انتم ما تعرفين تحكين تقولين الا الجهال يقولوا لي. والله يا ابو رقيه ما اريد ازود عليك الهم، هو انت تشتغلهن للايجار وللبيت، يعني شو اسوي اني؟ حتى لو ما عندي، خدمة ابا عبد الله الحسين ماكو اجمل منها. هسه راح اروح اجيب اندومي على مود الجهال يوزعونه. الله وياك، واريد ربي يكون يستر عليك ويرزقك والحسين يحفظك. هاك ام رقاوي، هذا الاندومي طبخيه. اي. على مود عاشتي. يوزعونه. تمام. هلا ابو ام رقيه، عظم الله لك الاجر ان شاء الله. منا ومنك ان شاء الله. شنو بقى؟ بس البهارات؟ ايه، ياتني كملت. عمي رفعت راستي، عاشت الايادي. دي يلا، خذ المواعين ووزعهن للجهال. يلا تمام. يلا. يلا محمد، بسرعة بسرعة، يلا ظلمت الدنيا، بسرعة نريد نوزع. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هلا بالزوال، هلا بالزوال. مأجور على القهوة، إن شاء الله العودة. هلا بيهم، هلا بيهم حبايب. ها بابا رقاوي، الخدمة حلوة؟ اي بابا، الخدمة كلش حلوة. مأجورة رقاوي. شكرا حبيبتي. بابا رقاوي، بقى اثنين، اريدك بيدك توزعيهن. هلا بالزوال، هلا بيهم، هلا بالزوال، هلا بيهم، تعالوا خذوا. ها بابا رقاوي، عظم الله لكم الاجر، يلا خلصنا، خلينا نروح.